السلام عليكم. اليوم راح نتعلم شلون نجمع cable STB ب plug RJ45. نحتاج cable STB، tester، crimping tool وال RJ45 plugs. عندنا نوعين ربط cable STB، نوع طبعا باستخدام RJ45 plug. عندنا ال crossover وعندنا ال standard. احنا راح نشتغل ال standard. بالبداية ناخذ طول الكيبل اللي نحتاجه، سناخذ عينه صغيرة، ودائما نعوف مجال على مود اذا صار عندنا خلل. نستخدم ال crimping tool. طبعا هنا دائما نعطي مجال وبعدين نعدل اذا نحتاج. هذا السبب انه يسموه STB shield هذا البرا. جماعة خلاص منه. طبعا مرات نلقى قطعة بلاستيكية جوا، هاي حتى تعزز قوة ال wire إذا نريد نشد المسافات بعيدة نتخلص منها. هسه نبدأ نرتب الوايرات على ال standard. راح اخلي صورته يمين ويا الفيديو. هاي طبعا هو يجي بيا 4 ألوان، كل لون ويا لون أبيض وبي خط من هذا اللون. هسه نرتبهن على التسلسل. طبعا التسلسل أخليكم مثل ما قلت، أخليكم صورته بالفيديو. نحاول نخليهم متوازيات. هنا أنا صانع الترتيب الصحيح. هسه من أوف مسافة هواي حتى يصير فد شي مرتب داخل ال plug. دائما تقريبا أقل الأصبع. هسه نخليهم داخل ال plug، خلينا نفس الترتيب. شوف هنا لأنها مجرد راح نضغطهم بال plug راح يجي كل من المكان الصحيح. هذا سبب نعرف المسافة قصيرة. هاي بعد ترتيب. هسه نستخدم ال crimping tool. طيب بسم هذا نسمع صوت هيك مثل الطقة. هسه لازم نعيد هاي العملية ال side الثاني. مرات يعكسون الربط حتى، لأن راح يصير كل واحد باتجاه، راح يصير هيجي وراح يصير هيجي، فيعكسون الربط. بالحاسبات الحديثة، الأنظمة كلها الحديثة، ما يحتاج نعكس الربط، هو الحاسبة تتعرف انه اذا كنا عاكسين الربط او نفس. طبعا هنا كملت الاتجاهين. هسه نجي نستخدم جهاز ال tester اللي هو هذا. هسه نشغل، لازم شنو؟ كل رقم نفس الرقم بهاي القطعة الثانية، طبعا يعني القطعة الثانية قبالة 1 1 2 2 وهكذا. هسه مثل ما تلاحظون الرابط صحيح.